السلام عليكم صحاباتي الفنات الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اش كتعاودوا؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو الجديد ديال اختكم سميه، وكان خفيف وظريف على واخا دابا يجي قلوبكم يشوف. كما العادة. يلا ونبداو كلها الفيديو صوفيا. ديالنا. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نديو شوية الاجر مجموعين صحاباتي الفنات. واليوم البنات خرجنا وبغيت نخرجكم معايا نتوما تبدلوا الجو شوية. جايين من عند اختي. ايوا صافي، وقالنا الراجل ديالها دار لنا مفاجاة، قال لك نخرجكم هكا شوية لاخر العطلة، نخرجكم تبدلوا جو شوية وتغداو على برا. صافي البنات جينا دزنا البنات، شدينا الطريق من عند اختي، جينا للطريق، سميتو هنا فينا قريب للدار عند امي، هنا فينا حدا السبت بن ساسي. جينا تغدينا البنات هنا فينا حدا السبت بن ساسي. هاد البلاصة زوينة البنات، يديروا فيها الماكلة زوينة ورخيصه ما غالياش بزاف. البنات اللي غيسولوني عليها البلاصة فين كاينه، كاينه في حدا السبت بن ساسي. وهنا كما تتشوفوا البنات وصلنا، ما كنتش ناوية نصور لكم وصورت لكم غير القطط هكا. صافي جلسنا برا مع كاين شوية الضباب والبرد، الجو زوين برا، وكاين الداخل كبيرة البنات، الداخل فيه حتى 20 طبله ولا 30 طبله، يعني الداخل كبير بزاف. وصافي البنات هنا فينا حط لنا الشليضه، غير جات الشليضه شوية مسوسه، قالت لي مسوسه ماما هاد الشلاضه. صافي وتتشري داكشي من عند الجزار، كاين الجزار وكاين الشوايه، كتشري داكشي من عند الجزار وكتعطيه للشوايه كيشويه ليك. ودايرين الشوا ديال اللحم مشوي، ودايرين هداك الفريت وشلاضه اللي بغيتي، اتاي المطلوع، المهم اللي بغيتي تيجيبوه ليك. وتبارك الله عندهم داكشي زوين وما غاليش البنات، ورخيص متناول الجميع، يعني داكشي زوين. وفي قضية داكشي زوين انا كنت تساوني تاني داكشي زوين، ما ديروش ليا اللايكات والكومونتيرات، الله يسهل عليكم. ما تنساوش اختكم سميه من اللايكات والكومونتيرات، راني قربت نعتزل اليوتيوب، راني بغيت نمشي في حالي من اليوتيوب، يمكن اخر فيديو غنصور لكم. صافي البنات اخر فيديو غنصور لكم في اليوتيوب، غنحيد انا من هذا اليوتيوب، ما نافعني بوالو البنات، ما نافعني بوالو، اللهم نحيد منه. تنقول غنحيد وتنقول بلا باقي شوية. المهم البنات مية في المية نقدر ما نبقاش نحيد القناة من اليوتيوب، ما تبقاش. المهم في الخير وفيما اختار الله. المهم غنشوف. كي قلت لكم البنات صافي تغدينا الحمد لله، كما تنقول لكم دائما اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. صافي تغدينا، دزنا للدار عند امي، مشينا عندهم شفناهم الساعة لقيناهم مرونين، واحد الروينه كيبنيو ولقيناهم مرونين. صافي شفناهم من تما طلعنا حنا قربنا للدار عند امي، قلت لي ما يمكنش انا نجي نقرب للدار عند امي وما ندوزش نشوفهم. صافي دزنا البنات شفناهم دغيا خفان زربان وجينا في حالنا. هنا فينا البنات جيت صايبت لهم الكريب، وكنت ناوية نصور لكم البنات هذا الكريب جا خطير يا البنات، ولكن تليفوني كان متشارجي، كانت فيه شي عشرة في المية، ما كانش عندي فيه لا فلاش لا والو، ما غيصور ليش. صافي البنات صايبت لهم الكريب، جا صراحة الله زوينة البنات. مع تغدينا تشهيت شي حاجة حلوة، صايبت التبصيل تاع الكريب جا خطير بالشوكولات بنوتيلا وهذا بنوتيلا وهذاك البيمو تلفات لي سميتو البنات، بيمو داك اوريون، جاية البنات خطير. عرفتي دابا تنجي لكم مونتاج وتشهيتو. صافي البنات من بعد خرجنا انا وراجلي، مشيت حتى للدار عند عكوزتي، شفتهم شوية، دزنا تقدينا داكشي اللي خاص، تقدينا داكشي بنا نطيبو العشاء. العشاء قال لك بوهي طاكلياتيك هذا بالكريمه البيضاء، تيحماقوا على بناتي، تنصايبها بواحد الطريقة زوينة غنشاركها معكم وغنوريكم البنات داكشي اللي تقدينا من المدينة. دزنا البنات جبنا داك الخلي، داك السمن تقاداليه ديال تندير في الطنجيه في كسكسو في التريد تقاداليات، جبت السمن، جبت، كيت لكم البنات، جبت السمن، جبت الخليع، وجبت البنات الخل تاع التفاح. اختكم سميه راه تزادت في الوزن وناويه ان شاء الله ندير الريجيم، قولوا لي البنات واش نشارك معكم الريجيم ديالي ولا لا. تما خل ديال التفاح، وجبت البنات تما كي قلت لكم الخليع، داك الخليع والسمن. وهنا فينا البنات تنوريكم الدواء، عرفتي مريضه ليا صوفيا البنات، رجعت لها الحساسية، جبت لها الدواء ديال الحساسية البنات اللي غيسولوني، هاد زينتيك ديال الحساسية البنات صراحة الله زوين. وهنا فينا راجلي تا هو ضريني وعينيه شرات قصيرة صافي، وضرني انا راسي شرات دوليبرا راه ما وريتوش لكم. وتما البنات جبت البنات اللي تيسولوني على الطاكلياتيك الزوينة، واش هاد الزرقاء ولا هاد الزرقاء ولا القهويه البنات، جيبوا الزرقاء، الزرقاء زوينة صراحة الله، ديك القهويه ما زويناش. وجبت تما الكريمة البنات اللي تيسولوني عليها اين كريمة تستعملي، تنستعملها البنات هاد غاستروميكس، هاد الكحله زوينة الصراحة الله. وجبنا لقامه، عرفتوا ضروري من لقامه تنشريوها من الجامع، فينا لقامه فيها التخالط وفليو، المهم لقامه مخلطه بالتخالط ديالها. صافي البنات وداكشي، المهم داكشي راه بان لكم في الفيديو اللي جبت كامل. وكي قلت لكم الطاكليات تيجيبوا هاد الزرقاء هي المزيانه، ديك القهويه ما زويناش. زويناش، كتجي شوية معجنه. هذه خطيرة، هذه واعرة، هذه المزيانه. صافي والكريمه البنات انا قلت لكم الكحله غاستروميكس. وما تنساوش اللايكات وما تنساوش الكومونتيرات، خليو لي كومونتيرات كثر وخليو لي like كثر، وطلعوا لي شي فيديو، عرفتي ما كرهتش طلعوا لي شي فيديو boum. صافي البنات وتما راه رديت الطاكليه تتسلق. وهنا تنوريكم داكشي الاخر اللي تقدينا. جبت هذاك اللي ناص بغيت نحك به الجليج ديال الطواليط، جبت هاد goutte à goutte، المهم هذا بحال ديك goutte à goutte اللي كنا تنشريو. وتما البنات شريت هاد الصنيديره هذه ديال الميكا، الساعة لقيتها صغيرة غنعطيها لبنتي غيتا، انا قلت ليه 9 هو عطاني 8. صافي وشديت هاد الطابليه لولدي، راه عرفتي الطابليه ما كتكمليش العام، عرفتي جوج طابليات ما كملوش ليه العام. صافي شريت ليه تما ديك الطابليه. وهنا تنوريكم الصنيدره ديالي كي جات زوينة الصراحة الله في اللبسه، هي خسارة ما قداتنيش، جات شوية صغيرة، صافي خليتها لغيطه. وهنا دزت البنات غادي نصايب هذا ديك la sauce اللي غندير للطاكلياتي. غندير درت تما شوية ديال الزيت في المقيله، وغندير هذاك الدجاج اللي وريتكم، وغندير فيها الدجاج والصوصيط، غندير فيها الدجاج والصوصيط تجي بنينه يا البنات. وعرفتي هاد الطريقة اللي غنعطيكم تجي خطيرة يا البنات، تجي معلكه وزوينه والله ما تسخاو تحيدوها من فمكم، عرفتي بنينه. عرفتي داك النهار مشينا واحد النوبة تعشينا على برا، وشداتها بنت اختي، عرفتي طبيصل صغير حسبوا لها ب50 درهم، وفيه شوية كوكا ديال الدجاج وشوية كوكا ديال الكروفيت، عرفتي صغيور حسبوا لها ب50 درهم. تبارك الله انا شوفوا تبارك الله شحال درت، ما طلع عليا حتى داك اللي قال داك ب25 درهم، تعشينا كاملين تبارك الله طبسيل كبير، وكلينا حتى شبعنا، وعامره الدجاج عامرة صوصيط. صافي يا البنات كي قلت لكم درت داك الدجاج ديالي، درت الصوصيط، غندير الملحة والعطريه البنات غندير فيها غير البزار وسكينجبير والثومه بودر. صافي هادشي العطريه اللي تندير، ما كنديروا لا خرقوم حتى تجي هي صوص بيضة، كنديروا لا خرقوم لا والو، كندير غير داك سميتو سكينجبير والثومه بودر والبزار والملحه. صافي البنات وكنخلي داك الدجاج ديالي يتشحر مزيان على خاطرو. وهنا فين اختكم الدقلبات باش تمولفه تنصفي داك الماء، تنهز شوية ديال الماء فاش تسلقات الطاكلياتي كنزيدو في هنايا. نسيت البنات ما هزيتوش تا كبيتها في الكسكاس، عاد جيت نقطر هذاك الماء، حيت ضروري الماء تاع les pâtes الا بغيت تصايبوا شي صوص ضروري ديروا فيها شوية تاع الماء les pâtes فاش تسلقات les pâtes باش تجيكم زوينة. ايوا هادشي اختي اللي قالوا لنا الطليانيين، قالوا لنا ديروا الماء les pâtes، حنا تنديروا ماء les pâtes. ايوا صافي البنات تما راه خليت هذاك الدجاج ديالي نخليه يطيب على خاطرو، يعني يتشحر مزيان على خويطرو. وتما البنات راه داكشي اللي تسقطر ليا في الكاميله جيت زدتو في تمايا باش يطيب ليا فيه داك الدجاج. صافي وتما غنحيد هذاك شوية ديال les pâtes شد معايا العكس البنات، وقلت والله ما قطع هاد البلاصة وتخليها لكم تشوفوا العكس اللي شد معايا، حتى انا راه مو عكيسه واخا تشوفوني فيا العكس شوية. صافي البنات وهنا فين راه غنخلي هذاك الصوصيط يطيب والدجاج على خاطرهم، يعني حتى يدخلهم الطياب مزيان. صافي وديك الساعة ندوز باش ندير فيهم، باش ندير هكا الصوص ديال، باش ندير الصوص ديال la sauce الكريمة ديال الطياب. راه اختكم تلفت مع عرفتي الترخيط هاد الوقيته تيجي النعاس مورا العصر، تتجي ديك النعسه الخايبة لا نعستي تتنوضي مدوخه، تتنوضي ضارك الراس ومدوخه. داكشي باش هاد النعسه ديال مورا العصر في الاول تتجيك زوينة، غير كتنعسي البنات تتنوضي بحال تتنوضي مريضه، كتنعسي صحيحه تتنوضي مريضه. داكشي باش تيقول لك النعاس مورا العصر. داكشي علاش الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك داك سميتو كاينه القيلوله والعيلوله، العيلوله هي اللي مورا العصر، والحيلوله هي ديال الصباح بكري، والقيلوله والعيلوله سبحان الله العظيم. كاع اللي قالوا كاينه. صافي البنات تما زدت واحد المعلقة صغيرة ديال صوص الصوجه. صافي وغنخلي داكشي يتقلى على خاطرو ويتقلب، وكما تيقولوا خليتي وجا خليتي، خليتي وجا خليتي تيتقلى داكشي. هنا فين البنات غادي نكب هداكشي اللي بقى عندي في الكريمة الاولى. انا هاد الكريمة البنات ما كتخطانيش في الدار، كنديرها في البيتزا، راه شفتكم مع البيتزا تجيبها خطيرة، كنديرها في الباستيشيون، كنديرها في المهم اي حاجة بنطيبها بغيتها تجي معلكه كنزيد فيها شوية ديال هاد الكريمة باش تعلك لاي حشو. بين عمر شي حاجة وبغيتها تجي ديك الحشوه معلكه تندير فيها هاد الكريمة. هاد الكريمة كتعلك، ما تحتاجيش ديري الفرماج، بغيتي ديري الفرماج ديريه، ما بغيتيش ما تحتاجيش، غير هي كتجي معلكه بلا فرماج تتعلك راسها. صافي البنات تما راه زدت كبيت هداكشي اللي بقى عندي في هذيك اللي بقى اللي كانت عندي، وداكشي وزدت من الجديدة. المهم ديروا نتوما القياس اللي بغيتو تاع الكريمة، بغيتوها تجي معلكه بزاف، انا تعجبني تجي معلكه ومكرمشه مكرمله، تجي معلكه وعامره بالكريمه. صافي البنات، وهنا فين غنزيد زدت الفرماج، زدت ثلاثة الفرماجات ديال الساندويتش. ما تصورتليش اللقطة فاش زدت الفرماج وفاش زدت البزار، كنت تسحب راسي تنصور، ساعة لقيت راسي ما كنصورش. تما راه وريتكم الفرماج اللي درت فرماج صفر ودرت البزار. غنوريكم غنزيد البزار باش تشوفوني انا درت البزار. درت البزار في النوب الاولى وعاد زدت شوية اخر. صافي، والملحه والبزار راه كديروا على حساب الذوق، يعني كتذوقوا الملحة لا كانت ناقصه تزيدوا مليحة. صافي البنات، وهنا فينا كنبقى كنحرك فيها ونعلك فيها، حركيها وعلكيها تنبدا تنحركها حتى تتعلك مزيان. عرفتي البنات جات بنينه بنينه بنينه. واخا اختكم قلت لكم راه بين بدا الريجيم، عرفتي راه البارح قلت صافي البارح النهار الاخر في les pâtes وفي العشاء وداكشي. صافي اليوم اختكم صباح اليوم دايرة الريجيم، غنتعشى بكري، ماشي دايرة داك الريجيم الخايب، دايرة هنا ناقصه ال quantité ديال الماكلة. يعني بحال انا فطرت فقت ما فطرت حتى الوحدة ولا مع الجوج، فطرت غير بخفيف. ودابا ان شاء الله غندير غدا وعشاء، يجي مع راجلي تيجي بكري غنديرو غدا وعشاء الحمد لله، غدا وعشاء وكاسكروت وكلشي. صافي ما باقي غناكل والو، ماشي بحال هاد الايامات عطيت اختكم تنفطر ونتغدى وندير الكاسكروت وندير نتعشى، تا وليت اختكم دوبه خلات هذيك وليت دوبه دوبه. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، وتنوريكم الطاكريات ديالي كي جات معلكه وبنينه يا البنات على مزيناتها، جربوها راه كتجي حسلم ديال الزنقة. هنا جاتني واحد شوية مسيسيسه، قلت نزيدها واحد المليحه، نزيدو شوية ديال ال tension، خلاها واحد نزيدو شوية ديال ال tension. صافي البنات، وغادي نطفي عليها ونخليها تعلك على خاطرها، نخليها يا ربي نقص عليها ونخليها تعلك على خاطرها. واحد جوج تحريكات اخرين وغنطفي وغندوز البنات هنا فينا باش نصايب لهم العصير. قال لك بغاو العصير، قلت ندوز باش نصايب لهم هكا عويصر ديال البنان. غادي ندير البنان بالحليب، غادي نصايبو هكا مسوس ونحيد لي انا واحد الكاس، عاد ندير لهم السكر. انا راجل عزيز عليه العصير يكون فيه السكر، لما كانش العصير حلو ولا اتاي حلو ما كيبغيهمش. وتا ولادي. المهم تما البنات قطعت درت تما واحد جوج بنانات وغندير نص لتر الحليب وغنطحن العويصر ديالي. الصراحة الله عشا خفيف وزوين. عرفتي الا خرجتي بيت تاكليها البنات على برا والله تيتقام عليك غالي. عرفتي شنو هما العصير والطاكليات تيحولي على واحد 150 درهم انا والدراري. الحمد لله طلع لنا داكشي رخيص واقتصادي وقاعدين في دارنا فرحانين ناشطين مع وليداتنا. المهم انا تنبغي نقترح لكم هكا نوريكم اقتراحات ديروهم للعشاء نتوما وليداتكم تتخرجوا بيت تاكلوهم برا تلقاهم غاليين، اللهم صايبوهم روسكم. هنا البنات كما تتشوفوا راه نقصت انايا الكاس ديالي انايا وزدتهم هما تما واحد الطوبه ديال السكر، وغادي نعاود نطحن العويصر ديالي. وتما راه غير قلت لها دير الكيسان الطبلة. صافي هادشي اللي كاين البنات. وراه غسلت المعينات قدامي، مسحت ال potager، وهذه هي الطاكليات ديالي. شوفوا البنات كي جات معلكه وبنينه. قول لي البنات شحال تعطيوني عليها، شحال من 1 حتى 10 شحال تعطيو على الطاكليات؟ راه جات.